للاسف اللحمة بتنسي. ايوه لك نحن ناكل لحمه والولاد ياكلوا بطاطا. لا تخافي، حاسب حسابه وجايب كيس معي. شوفي. مجبورة اعملي حالك بتعرفي المحل. إيه. مرحبا. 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 اهلين. مرحبا يا ابو الحنان. اهلا اهلا اسماعيلو. يا اخي تاخرتوا، غلي قلبنا عليكم. بتصدق يا ابو الهنا حزرت انك رح تجيب اختي ام الخير، فرحت جبت اختك زهور. يا اهلا ست زهور. كيفك؟ كيف صحتك اخي ابو الهنا؟ الحمد لله. اهلا. اهلين، لا تواخذني. اهلين. هاي زهور. شو؟ يلا. اهلين، كيفك؟ شو صحتك؟ اشتقت لي. اهلين. اسماعيل، شو الكولونيا اللي حاطينها؟ مستر سوزوكي لما اجى على الدائرة، يعني بتعرفوا شيء؟ لا لا اسماعيل ما بعرفه يعني، بس بنعرف انه ياباني من موديله، انه بتبقى عيونهم هيك يعني. مزبوط، معناتها هذا هو. وين؟ ليكو. Hello hello yes hello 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 hello. سيد سوزوكي؟ سوزوكي؟ سوزوكي سوزوكي. Yes yes. أنا أبو الهنا. أبو؟ الهنا. خنا. الهنا. This friend this إسماعيل. إيه اسمه؟ عيل. عيل. إيل؟ Yes عيل. إيل؟ إسماعيل. عيل. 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 This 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 إسماعيل كمخة. نعم. This wife this أم الخير. أم الخير. خير. This wife this زهور. أهلين. زهور. This أيامي. Yes. زهور. ايه زهور. ابو الهنا. Thank you. رح اجيب سيارة تاكسي انا. لا لا، جيب ميكرو اوجه. ايه بسرعة بس. Thank you thank you. No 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 thank you no go ناكل هلا.